السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش يبان لكم نتوما الشهر ولا لا؟ المهم هذاك كيبان لنا الهلال. فوق بوطويه ديال الضو شوية على اليسار، ها هو داك باين. سبحان الله، عيدكم مبارك يا مغاربة. ها هو داك باين، سبحان الله العظيم. هو فوق شوية على البوطويه، فوق على البوطويه تقريبا بشي 2 متر على اليسار، هو باين سبحان الله العظيم. حنا المغاربة كنصوموا لرؤيته ونفطر لرؤيته. ها هو داك، الحمد لله. واليوم وعيدكم مبارك. راح شوف الهلال، روح شوف الهلال. ابا شحال يوم في الشهر؟ شحال يوم في الشهر السي محمد؟ شحال يوم في الشهر؟ اليوم 30 في رمضان. قول لي يا صاحبي مالك؟ ايه، وغدا ان شاء الله 1 شوال. صور كانون. واش غادي دير؟ en direct راه اونلاين يوتيوب. يوتيوب هذا ولا يوتيوب؟ هو داك، شوف كيبان. ما يبانش التليفون. باين. بس كنديرو درك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شنو اللي بغينا ندير؟ لا ما تبقاش تكذبوا على عباد الله. هادي اليومين كيبان كبير، تتشوف بالحرا باش شفتو تقول لي يومين. السي محمد، انت بالحرا تشوفو تقول لي ديال يومين ولا؟ ها هو المغرب غادي يودي. يلا سيدي، السلام عليكم، عيدكم مبارك سعيد.